سلام خوتي، كي راكم دايرين؟ ça va؟ لاباس غاية؟ الحمد لله، ان شاء الله تكونوا كاع ملاح وفي حاجة جيده. ان شاء الله تكونوا كاع بخير ومرحبا بكم عندنا في القناة تاعنا اللي اسمها زيري تيفي. انايا كل شكون انت؟ انا شكون؟ انت الجمعية راه باين. هذا موسى صاحبي. صح. المهم بزاف الناس كانوا يقولوا لي بلي خوك تشابكوا بزاف. يا لا لا، يا غير الشبه. بحال خويا كيقولوا، بحال خويا. كما كيقولوا هما عشيري. عشيري. بغينا نكملوا la vidéo تاع ياسار ولد ياسار. الناس كيما هكا راه مسميها هذيك ال spectacle. spectacle تاع هذا ولد الناس. ولا مسرح ولا مش كي تسمى. المهم راه في المسرح. المهم حاجة شابه تضحك ومليحه وتونس وكل شيء. ياسار كيخلق حاجة والله غير كيمثل بعد الضحك عنده. ما تملش منه هو. ما تملش. المهم ما تنساوش اي واحد راه عندنا يتفرج فينا دركا يدير abonner ويدير j'aime و commentaire. صاي commentaire لا بغى يدير غير يدير هكا غير قلب، زعما غير j'aime. ايموجي ولا يدير حاجة j'aime خفيفة. كيما هكا. المهم وصاي يثبت حضوره وصاي. هذه هي، نروحوا نشوفوا ياسار واش دار فيها. وملصقين حداك هنا البانيوات، وهذوك البانيوات كتلقى واحد وسط واحد وسط واحد، والخيبه هي مني تمشي انت تتجلس وتدق عليك امك تقول لك ماطي ليا معاك البانيو الصفر، وقلب ليها انت على البانيو الصفر، كتولي ما حيلتك تجبد البانيو الصفر ولا تحل الساقطه وتخرج ليها البانيو وتدرق عليها باش ما تشوفكش، تحدي مع رجلك لا تزلق في القرقاره. ما كتجي فين دير هادشي كامل حتى تيهرب لك ال moral. صح، ال moral طالع. بالنسبة للشوفو، الشوفو كان عندنا اشاعة مني كنبغيو شوفو. ندوشو كتدخل معاك بوطه صغيرة ومقراج كتعمرو بالماء. مقراج، قدره. وهو راه قالها تعمرو بالماء. لا هي قدره. واه. على حسب انا نقبض الكلمات غير على حسب موقعهم في الجملة، ما نقبضهمش ككلمات. غير حسب شغل وحدة نعرفها. تنصب لوحدها. واه، حاجة تقبضها تعمرها بالماء. واش هي الحاجة تعمرها؟ باينة. هي اللي كيما نقولوا حنا قدره. قدره قدرة. باللغة العربية قدره نيشان. قراج هو ذاك الاخر وتكب فيه. فيه لا. اللي فيه هذاك فيه كل براد. براد كبير هكا. هذاك مقراج براد. شحنة. كبير هذاك هو مقراج مالك. وكتجهد البوطه وكدهن الصابون البلدي وكتجلس حدا البوطه تسخن انت وقنبوله في متر مربع. يا الغريز. صح كيما الريز. انا باش نعاود لكم الحقيقة، الناس درك راهم انا غير كيشي. قبل ما ندير ال domaine ديال مشكل. الكوميديا كنت خدام في واحد الشركة ديال الصباط، كان الفرق اللي بيني وبين الخراز la CNSS. باقي عاق. ايوا الخراز. ايوا بديت تفهم. الخراز هو بالك ما عارفاش، انا باغي نعرف. كيفاش ما يعرفهاش؟ هو هضرها. انا غير نقول لك انا، ونعرف انا الخراز. قول لنا ما الخراز سمعتهاش، واش هي، ما ما نكذبش عرفناهاش. عليك. قول لنا حاجة شنو. نعرفها نقولها. عقل على اول مرة غادي نتخلص، اول مرة، اول شهرية كنت كنشد 36000 ريال، اقسم بالله تا بصح 36000 ريال. باقي عاقل اول مرة غادي نتخلص، كنت جالس في ال poste ديالي ويجي عندي ال chef personnel قال لي يا ولدي يسار اجي عندي للبيرو باش يعطيني الجوا. حليتو عرفتي ما عرفني ما مدوش الفلوس، كثر لي 100 درهمات خربقني. 100 درهم هذا، 500 درهم. تخربقت، شديت الفلوس درتهم في جيبي، تميت غادي خارج ويقول لي ايه، قلت له لي عندك ياخذهم ليا ولا شي حاجة. قال لي سد معاك الباب. سديت الباب مشيت كنجري، دخلت direct، لدورة المياه ديال الخدمة، سديت من التحت، درت الفلوس في جيبي، خرجت تميت غادي، بان لي واحد الطاكسي دايز، شيرت ليه، حليت الباب، بانت لي واحد السيدة جالسة، قلت بلا ما نبرزطها وداك الشيء، مشيت للباب الآخر حليته وانا نلقاها عاوتاني، عرفتي حاطة واحد ال sac فوق ركابيها وواحد جوج ليغات ديال ال boxe، السيدة تتريني. قلت لها اختي واحد شوية الله يرضي عليك نجلس حداك، تتحركات في بلاصة، قالت لي هانا. اش من هانا استاذ؟ عرفتي السيدة تبارك الله مترينيه، حطيت كتفي على كتفها، تدفعتها باش تدخل، دخلت الرجل الاولى الرجل الثانية، ما سديت الباب وهي ترجع عندي. شنو لا؟ ولا الطاكسي غادي هوك وانا غادي هوك. قلت لها استاذه اشنو سماك الله؟ هضر معاه من الروح. قالت لي سميتي رحمه. قال الرحمه لا. قلت لها مني الرحمة بحال ما كان العذاب كيدير. بقينا غاديين، قلت لها شوفي اختي رحمه، الجيب اللوراني في واحد 400. جدي. جبديها خلصي من الطاكسي، الموت والحياة هادي. بقينا غاديين، هي تقول من الطاكسي ما تنساش ندوزو نهزو صاحبتي. بقينا غاديين وهي تقول لي ها هي صاحبتي. عرفتي مع شفت صحاح من هادي اللي ورايا، عرفتي مع تحل الباب وانا نتليفره. خرجت قلبت 36000 ريال باقه. زعل. مشيت لواحد الحانوت الهري، تقديت داكشي ديال ال confiture، الزبده، فهمتي، السباغيتي، كاع داكشي اللي خص الدار مع اول خلصه، عرفتي، وهز المسؤول. جوج ميكات ودخل الدرب اللي ما كيقولش لي السلام انا كنقولها ليه السلام ورحمة الله. لا، باين جايب. وصلت قدام الدار، خارجه الوالدة تتبكي، خواتاتي تيغنيو جاي على عاودوا لي شالي يا لالا. تما جاية عندي الوالده، قلت لها الوالدة قولي شنو خاصك، شنو نبدلوا الدار ولا نصيفطك للحج ولا شنو؟ قال لها قولي لي. وقالت لي يا وليدي راك عارف هذاك الباب ديال الثلاجة راه ما بقاش تيتسد، ورا الماء والضو والكرا، واختك جايين فيها الخطاب. جبت هذيك 36 عطيتها لها، قال ماشي. عرفتي، وخرجت للدرب بحال الكلب اللي كيقول لي السلام كندير راسي ما شفتوش. زعل. كره صافي. المهم مشى. دازت الامور. كنت ويبان لي واحد ال casting ديال كوميديا، وانا كنت خدام في الشركة، كان عندي مع الضحك ديما، كتلقاني ديما كنضحك مع العيالات، غادي لهي نضحك مع هذا نضحك، فهمت. دابا انا ما كانش عندي poste fixe، كنت كنتحرك. دابا العيالات مثلا اللي خدامه في شي poste خياطة ولا عندها شي poste مسكين ما كتقدرش تتحرك، انا كنتحرك في بلاصتها، فهمتي. مثلا كتعطيني كتقول لي ودي المساخن الامينه، كنهز المساخن كنديهم الامينه. خدمة مع العيالات، خدمة مع دير مساخن الرجال. الخديجة، كندير مساخن الخديجه، انت كتسمع امينه راه حامله، انا اللي ديت المساخن. المساخن هذه تلاقينا بهذه الكلمة ذاك النهار في رمضان. واو. راك عاقل وما عرفتهاش انا وش هي. واو. يعني هذوك واحد التوابل ولا حارين ولا حاميين هكا ياكلوهم المراة كيما نقولوا الزيده ولا كما كي واو. عامية كيقولوا نافسه. انا نافسه لكن تاكلها، بصح حنا ما عندناش هذه ولا ما سمعناش بها وما على بالناش. شو تلاقينا بكلمه هذه من قبل. واه. لها كبور ياك. كبور، واه، كبور انت والحبيب. كنت قايل لي واحد الماكلة ولا مانيش عارف، قلت لي اكله. قلت لك اكله، انت قلت لي ماشي اكله، انا قلت لك اكله. وهي تقول دواء ولا مانيش عارف، هي اكله بصح هي أكلة. ما نتعدش اكله كيما نقولوا، تجي في واحد ال moment اللي المراة تكون فيه مريضه ولا هي اكله كتزيد énergie، راك فاهم؟ هذا ما كان. قال لك اعشاب سخونين هكا، قال قال لك يزيدوه أعشاب. commentaire. قال لك يزيدوه اعشاب. النمو الديموغرافي، عرفتي هذيك 3 سنين بحال بقيتها كنليفري في المساخن. جا ال casting عندي معاه شوية ديال الضحك مع الناس وكذا، قلت غنمشي ندوز. مشيت دوز casting، كنا في الاول شي 8000 ولا ما عرفت شحال. المهم، بقينا غاديين وكيتقساو شوية بشوية شوية بشوية، تبقينا في الاخر شي 100. 100 جابونا لكازا، درنا casting اخر، بدينا كنقصوا تبقينا 16. 16 غيبانوا في التلفازه، دزت انا مع دوك 16. هي هذيك داز ال prime الاول، دزت تاهلت ال prime الثاني، تاهلت زدنا الربع، تاهلت demi-finale، ال finale ربحت 10 المليون. وهذه صح كنا منها؟ ماشي هذه تاع لا احكيها دركا. تاع كي شغل قرعه داخل. شي قرعه stand-up هذا اللي حصل اللي راح يحكي عليه. واو. هاي تاع ال demi-finale طلع يحكي صح؟ واه، شفت يحكي تكون صح. تبعته. واه، يحكي صح. يا. تاع stand-up. واه. واه، يحكي صح. هو اسمه ربح فيها كيما هذا. واه، stand-up. خلاص. 10 مليون. كان مبلغ 20 مليون normal. بحال قلتي خرجوا عليا. مليون، 20 مليون. من 36000 ريال 10 المليون. ما بقيتش كناكل بيدي كاع. مشي كندخل للدار حتى كنتفقع، حتى تنبدا نغوت ليهم، فهمتي. كيجينا شي تليفون، الو فينك؟ oui فين؟ تارودانت، انا جاي. فين؟ بقيت غادي تارودانت اكادير المضيق، سالات 10 المليون. طيب. ايوا ومعنا ذكي، مع ربحت 10 المليون مشيت حطيت la démission، حيت كنسمع 10 المليون اللي خديتيها غتولي لاباس عليك. صافي قلت للفقر bye bye، قلت البوله ديال الفقر طفات، هي راه يلاه شعلت. ايوا موراها ما بقيتش خدمت، ما صافي سال هذاك الحلم. بقيت جالس في الدار، الوالدة النقير ديما كتجي كتبقى تقول لي وانت خرجتي على خدمتك وبقيتي تابع الضحك وبقيتي هادي. المهم دوزت واحد العامين ديال زعما الركود. واحد النهار جالس حتى كتصوني لي التليفون، انا مولفه كتصوني لي 06 25 5 22. هذاك النهار صونات لي واحد النمرة فيها جوج اصفار وجوج ثلاثاوات. مشيت نتسطى. شي حاجة. الو السلام عليكم. oui السلام، سي يسار؟ قلت لي اييه. قال لي يا خويا راه بغيناك تجي دير واحد spectacle في فرنسا، حنا واحد الجمعية غنتكلفوا لك ب l'hôtel وبالفيزا وبالطياره، غتجي واحد اليومين ان شاء الله وغادي ترجع للمغرب. قلت لي صافي OK. مشيت عند الوالدة قلت لها الوالدة ان شاء الله راه غادي نمشي لفرنسا. قالت لي انت توصل وصيفط لخوك الوريقات. حجمه يتباع. هو ما ضمانهاش. هو مسكين ما ضمانش. قالت لي شوف دير علاش ترجع. قلت لها لا راه يومين راه غنرجع. راجع راجع. قلت انا غادي لفرنسا، اول حاجة خصني نتعلم فرنسي. مشيت شريت هذاك الكتاب ديال تعلم الفرنسية في 5 ايام. الصراحة انا راه بان ليا 5 سنين ضربت مع داك الكتاب شهر، تلفت الدارجة ما شديتش الفرنسي. مشيت سولت واحد الدري ولد الدرب جاي راجع ريفوني من فرنسا باش يقول لي الاجواء ديال فرنسا كي دايرة. قال لي شوف ساهله، قال لي فرنسا مع تدخل لها اول حاجة قال لي تمشى بحال ما، قال لي ثاني حاجة الرجالة سلم عليهم باليد، العيالات ب la bise. قلت لي مزيانه فرنسا. زوينة. قال لي ثالث حاجة ديما سبق الاو ترتاح، on sait jamais. دوا معاك شي واحد on sait jamais، فين غادي on sait jamais، منين جاي فايتين ماشيين لفرنسا. لا هي هذيك عرفتي الليلة اللي دخل اللي غادي فيها انا غادي مسافر، دخلت للدار لقيت الدار عامرة، الوالدة عيطت لخواتاتي ورجالتهم، خوالي وعيالاتهم، قالت لهم اجيو راه يسار بغاتو فرنسا، حكيمي غادي. المقدم ديال الدرب هو سمع يسار بغاتو فرنسا، مشى جاب الكار ديال الجماعة، جمع ولاد الدرب كاملين قال لهم يلا وقفوا مع ولد دربكم راه بغاتو فرنسا. عرفتي انا بارك كنجمع في la valise ديالي وهي تجي عندي الوالدة قالت لي انت وليدي مني تمشي لفرنسا حضي من الشهبات. قلت لها دابا الشهبات غيخليو الشهبين وغيتسناو سرق الزيت تيوصل. المهم الغد ليه انا غادي للمطار، جيش التحرير تابعني من اللور، الكار اللي يجيب مقدم نص فيه مبوق، غادي نبان كي نغوتو ايهاب ايهاب ايهاب، ما عارفينش راسهم حتى لاش غاديين. عرفتي وقفت قدام المطار، دفعت la valise ديالي وغادي داخل المطار. عرفتي وكندير هذيك ها، وكتبان لي ماما كدير لي bye bye، والمقدم هي تمشي وتجي انت غادية ولاد الدرب، وتوحشت امي والغربة واعرة اخوتي. تمشي وتجي وانتي غايبة. غادي نقول لي تاع مهدي، لا مهدي ديك الصغير اسمها مقطع من شجرة، مقطع من شجرة. واه قلتها بصح غادي copyright. امي الحبيبة حياتي معذبة، مقطوع من شجرة محنة غايبة، دنيا خداعة الجراح جايبه، ليام صافي سير يا ماما. وانتي غايبة. دفعت la valise ديالي غادي داخل المطار، دزت واحد l'appareil حيت عزيز عليكم بغا نعاود يلا. دزت واحد l'appareil دير تيتيت، قال لي لا راه حكا la veste فيها الصدفة ديال الحديد، حيت la veste حطيت. نخلوها هذه نكملوها الخطرة الجاية باش déjà الفيديو راه حق. ربع ساعة نيشان. تسمى باش نشوقوك شويه، نخلوه واش راه بغى يدير يسار، واش راه بغى يكمل. قال لك ما نعاودش. هذا الفيديو نكملوه ساعه، ساعة ونص، نكملوه، مكملينه ان شاء الله باذن الله. ثم عليكم غير تعملوا انتم، خلونا j'aime و abonner. رانا كل نهار partagez فيديو 5 6 7 هكا. partagez. عليكم غير تابوناو عندنا. خص يكون شوية دعم هذا. شغلوا الجرس هذاك باش نتفاعل، انتم تفاعلوا باش نقدروا نواصلوا. نتلاقوا ان شاء الله في فيديو جديد و réaction جديده، وسلام.